السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. دروك غادي ندير انا وياكم حلوة الثانية تاع العيد. هاد الحلوة تجي تذوب في الفم، ان شاء الله تعجبكم، تسيوها وتعجبكم هاد الطريقة. ويلا مع المقادير. هنا عندي 250 غرام تاع مارغرين، كاين اللي يقولها دهان كاين يقولها زبدة. درت قبصه صغيرة تاع 250 غرام. غادي نزيد عليها 3 مغارف تاع سكر ناعم، سكر glacé، وما تكثروش السكر بزاف باش ما تجيكمش حلوة. وهنا عندي زوج حبات تاع البيض. كي ديروا السكر 3 مغارف تجيكم هذيك هي في الحلاوة. وعندي مغرف صغيرة تاع la vanille، هنا ما بانت لكمش، وقرصه صغيرة تاع الملح. ومن بعد نقعدوا نلمو فيها بالفرينه، نلموها غير بالفرينه غير بالاصابع. وما درتش خميره الحلويات، كيما خدمتها كيما la pâte تاع السيجار كيما هكا. غير لموا العجين تاعكم وما تعجنوش العجينة، لموها غير هكا بالاصابع تاعكم باش تخرج لكم العجينة تاعكم ناجحة، تجيكم مبسه. هنايا جبت هاد les moules، وانتم تنجموا باي moule يكون عندكم في الدار تخدموا به. انا نخدم بهذه الطريقة كما هكا. هاد الطريقة تجيني ساهله بالخف، نخدمهم بالخف. ومن بعد ندير لهم كما هكا بالكارفو وندخلهم في الكوشة يطيبوا على 180 درجه. حمروا مليح الكاطو تاعكم باش ما يجيكمش خضر. من ديروا له الحشو وتزيدوا ديروا له الشوكولا وتخلوه كون ما يكونش طايب يجيكم شغل خضر، بصح كي تحمروه يجيكم هكا مقرمش، يجيكم شباب. بعد جبت هذيك الطوفيه تاع شوكولا ماشي كراميل، طوفيه بالشوكولا مخدومة بالشوكولا وفيها اللوز، وفيها اللوز، فيها اللوز. هذه هي النوعية اللي خدمت بها. الحق دير هكا تنشف، باش الا شريتوها لازم ديروها. انا درتها في ال micro-ondes واحد شوية شغل باش تذوب لكم، خاطر تجي جامدة. من بعد درت كيما هكا، درت في الحبة وعاود درت شوية الكركاع هكا، فتتها غير بيديا، وزدت الحبة الاخرى كيما هكا وبلحت. كيما قلت لكم هذا الشوكولا بالخف تلصق، بالخف تبلع لكم الحبة. ومن بعد هنا درت الشوكولا البيضاء، درت نصف علبة وما درت لها لا زيت لا والو، خليتها كيما هكا. وزدتها زوج مغارف، زيدوها زوج مغارف حتى 3 مغارف تاع الشوكولا بالحليب باش تجيكم هاد la couleur قهويه. غادي نغلف الحبة كيما هكا بالشوكولا، ومن بعد نزيدها شوية هكا شوكولا من الفوق باش تعطيني هذوك الخطوط. وندير تاني هي عادة ما نشفتش، ونحط الحبة تاع الكركاع اللي قلت لكم خليتها هكا باش ندير بها التزيين. خلوا هذيك الحبة تاع الكركاع تجيكم هكا مصوره. شوفوا هذه هي النوعية اللي خدمت بها، درت غير نصف العلبة ما درتهاش كاع، خاطر زعما ما تقطعش كمية كبيرة. انا هنا بغيت نوريكم، ما بغيتش نقعد ندير فوق الشوكولا البيضاء باش ما نردهاش قهويه foncé. درت كيما هكا، تنجموا ديروها، ديروا ظرف هكا ولا وقعدوا ديروا بعدوا على الشوكولا البيضاء وقعدوا ديروا هذوك الخطوط. هي عادة ما نشفتش، وقعدوا ديروا هذوك الخطوط ومن بعد حطوا هذيك الحبة تاع الكركاع. وهذه هي الحلوة تاعنا، ساهله وخفيفة وصراحة غادي كي ديروها تعجبكم. ومع السلامة الى فيديو جاي.